السلام عليكم ورحمة الله. معكم محمد خليل من قناة بيكام انجينير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نستيليو الفورمز في HTML. بيان سور خاصكم تكونوا فاهمين الفورمز كيفاش كنديروهم، يعني باش تقدر تستيليهم. بيان سور بالنسبه للناس اللي مازال ما شافش الفورمز في HTML ضروري تشوفهم عاد تجي لهاد لا فيديو. بيان سور لا فيديو يكون طويل بزاف، المهم 90% نقسمو و 90% ما نقسموش، واخا ما كاينش 180%. بالنسبه لل HTML غنحاول نزرع. نبدأ على بركة الله. نديرو واحد ديف، غنعطيه واحد الايدي كونتينر، بيان ولا جمعية كلشي. هاد الديف هذا وسط منو غادي نبقى ندير ديف صغار، غنعطيهم كاملين واحد الكلاس سميتو فورم جروب. وكل ديف اللي عنده كلاس فورم جروب بيان سور قلنا الايدي يمكن نزوقو مره واحده، نعطيو مره واحده الكلاس، يمكن ليا نخدمو فيه شحال ما بغيت. داكشي علاش عطيت هاد الكلاس فورم جروب، لان نخدم فيه كاع لي ديف اللي جايين وسط من هذا. نعطيو فورم رابر، يعني كيكون هو بحال نقولو الموحد. وين هذا فورم رابر. نجيو نديرو واحد H1 ساين اب، زعما تنقولو تسجل. وعندو واحد الباراغراف غنقولو ليه it's free and only takes 1 minute أو 1 minute ولا شي. المهم راكم عارفين، يعني دابا كنخدمو قلنا داكشي شوية يعني بروفيسيونيل، كتشجع بنات تقول تسجل ما ياخد منك لا وقت لا والو. داكوغ، دابا نسي لينا هاد الراب ديالنا، نجيو غنفتح واحد الفورم. داكوغ، حتى لهنا اوني تخي بيان. بيان سور يكون عندي دي هنا فين نعطي داك الكلاس ديال فورم جروب. هنا نعطي واحد الليبل ديال first name، بيان سور خصنا نعطيو الفور ديالو first name. بيان سور الانبوت ديالو غيكون التايب ديالو text. في النيم غنعطيو first name، وفي الاي دي غنعطيو first name. اكتواليزي، نجيو نكوبيو هاد لا لين هادي ونعاودوها هنا. هاد المرة غنديرو يا سيدي last name. هنا بيان سور نكتبو last name. التايب ديالو بيان سور يكون text، وهنا نجيو نديرو last name، وهنايا last name. اكتواليزي سيف اكتواليزي كما كطلع first name last name. حتى دابا مزيان. دابا نقدروا نزيدو مثلا الايميل. نكوبيو ديجا مكوبي عندي هذا الديف، جينا الفور عطا ايميل، وهنا بيان سور الليبل غنبدلو لهداك الميساج اللي يبان لنا الايميل. هنا غنعطيوه تايب ايميل، نيم ايميل، وفي الاي دي حتى هي ايميل. من بعد نعطيو باسورد، نجيو نديرو هنا فور باسورد، هنا باسورد تايب بيان سور باسورد، باسورد وفي الاي دي باسورد. نفس هاد الديف نعاود نكوبيها. بيان سور فاش كتبغي تسجل كتلقى
باسورد وكتلقى كونفيرم باسورد. تايب بيان سور باسورد، غير الفور هنا نقدرو نعطيو باسورد 2 مثلا، ماشي نفس. نديرو سيف ونجيو نشوفو كيفاش ولا تيبان هذا. كما كتلاحظوا 5 ديال لي كاز. شنو ممكن نزيدو من بعد الباسورد؟ نزيد نديرو واحد الباطن. الباطن نعطيوها التايب ديالها سابميت، وشنو نعطيوها فمو؟ نعطيوها ساين اب. نعطيوها واحد الكلاس باش غادي نستيلوها سميتو بي تي ان. ومن بعد منها نكتبو واحد شي باراغراف، نقولو مثلا باي كليكين the sign up button you agree to our privacy ولا to our terms and conditions. مثلا معرفتش واش نعبر عليهم، هما تيديرو ديك privacy agree to our مثلا privacy. كما كيكتبو مرات تيكتبو privacy، كلمة أخرى اللي تيكتبو policy terms and conditions. بيان سور هادي privacy كدا كدا كدا. نرجعوها واحد اللين بحال هكدا، وهاديك terms and conditions حتى هي نقدرو نعطيوها واحد نجي هنا نكتبو and واحد ال a href هكدا نوليها خاوي، ونجيو هنا ونسدو. داكور سي بيان. نجي دابا ندير اكتواليزي، كما كتلاحظوا داكشي عايق. ندير غير واحد ليسباس هنا. نشوف دابا سي تري بيان. دينا الفورمز، دينا الديف، ونجيو قبل ما نسدو الديف الكبيرة كاع ندير واحد الفوتر مثلا فيه واحد الباراغراف. نقول مثلا الا كان ديجا مسجل، نستخدم داكشي بطريقة already have an account علامة استفهام، نعطيه واحد ال href تساوي هاد اللعيبة، نسدو نقولو ليه لوغين ولا لوغين هير ولا كليك هير شي حاجة. الا كان شي واحد مثلا ديجا مسجل ما يمكنش نعاودو نقول ليه تسجل، يعني غير باش تبان داكشي شويه عايق. المهم هذه دابا لابارتي HTML ساليناها. باش ما يكونش لا فيديو طويل ان شاء الله نشوفكم في لا فيديو الجاي باش نخدموا لابارتي ستايل او لابارتي CSS. ولذلك محين استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حاولوا تعاودوا هذا الكود كامل، راجعوه باش تفهموه. هذه تقريبا الطريقه باش كتخدموا كاع لي فور. كيبقى ستايل هو اللي يمكن تشونجي فيه، يعني داكشي كيبقى ديالك. يلاه تهلاو الخوت.